بيننا صديق لا يعرف الكلل، مخلص رقي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد على قناة محمد جومة. وحشتوني جدا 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 جدا. عايزين نوصل 1000 مشترك. اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس عشان كله جديد، عشان نوصل إن شاء الله بإذن الله في يوم من الأيام نوصل نص مليون ومليون وأرقام حلوة إن شاء الله بإذن الله. أنا النهاردة والله يعني أنا متضايق قوي، محدش في الامتحان كويس، فقلت أعمل لكم فيديو حلو كده. تمام. صلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. كان في زمان تسمعوا، فاكرين زمان لما كنا مثلا ايه في الساعة 8 صباحا مثلا، حضرتك بتقول ايه؟ 8 الصبح مثلا او الظهر، كنت بتسمع صوت كده تحس ان كانت الدنيا بخير بجد، يعني الدنيا كانت حلوة كده، وكان صوت اللي هو ايه، صوت اليمامة، تسمعها كده تعمل صوت، تحس ان الدنيا كانت حلوة. ما عادش بنسمع الصوت ده، بطلنا نسمعه. فانا هسمعه لكم. شوف اليمامة، اسمعوا الصوت ده. انا ما بطلش اسمع الصوت ده. يعني لو حطيت له كده رنة احب، لان هنام كده عليه هنام على الصوت ده. صوت اخر شوارك الفيديو في 2010 كنت تسمعه ازاي، وفي 2025 كنت تسمعه ازاي. بس اسمع الصوت. بس الصوت. بس اسمع الصوت. صوت كده يفكرك بذكريات زمان الجميلة بجد. ايه الجمال ده الصوت، خليك تنام كده، عايز تحطه كده جنبك وتنام وتقعد تعيط، تقعد تعيط بقى. تسمع بيت جدك كده الصبح بدري مثلا، او مثلا في عز الظهرية او العصرية مثلا تسمعه. اجمل 3 اصوات بقى يحبها الانسان. طبعا انتوا هتحبوا الاصوات دي انا عارف. اول صوت، استنى بقى لكم اول ايه، فلوس. ممكن تسمع. لا الا الصوت ده عشان انا ما بحبوش. صوت ايه يا عم، احنا برشلونة يا برشلونة. ده بماتش بايرن ميونخ، انا ناسي ده. مش مهم. صوت بقى الحياة، صوت العصافير مع الهواء مع المية. اسمع الصوت، اسمع. ربنا يرزقنا الجنة ان شاء الله. ربنا يرزقنا الجنة. شايفين الدنيا عاملة ازاي؟ مش عارفين بقى الجنة هتبقى عاملة ازاي. دي الدنيا، تخيلوا الجنة بقى. يا رب يرزقنا الجنة. صوت البحر، انا بحب صوت البحر. صوت البحر انا بحبه. صوت المطر والرعد. بحب الشتاء مش الصيف، تلبيك انا عريت والله.
ضوء الصباح وريحة الصباح، صوت العصافير. أجمل 4 صوت في العالم. بص برضه صوت فلوس. أحمر حلو. والرابع أيوة الرابع. فرصة للرباعية والهدف الرابع، الهدف الرابع. رافينيا، سوبر رافينيا، ثنائية من رافا. كان جول يا رافا، دموعك ليلة الثلاثاء، اليوم هي للفرحة. هذا دفاع، هذا يلعب في الريال، بحب دموع بتوع ريال مدريد. هذا يدفعني. الصوت ده بقى بتسمعه وانت بتروح عند خالتك، عند جدتك. الصوت ده كتاكيت مع الحاجة. بس مفيش أجمل من الصوت ده الصراحة. الصوت ده جميل جميل. كده خلصنا الفيديو. بس قولنا بقى أجمل أصوات كنت بتحب تسمعوها. أكيد بعيدا عن الأغاني، بعيدا عن الأغاني، أكتر صوت كنت بتحب تسمعه إيه؟ طبعا أنا بحب الأصوات. أكيد أول حاجة طبعا صوت القرآن، طبعا ده أول حاجة لازم نحطها قبل أي حاجة. طبعا صوت القرآن، بعد كده أي صوت بعد كده. انتوا بتحبوا اصوات، انا بحب الصوت ده الصراحه. انا الصوت ده انا بسمعه ببهدى كده وبس بحس في حزن. الايام كانت جميله حرفيا، ايام كانت كلها. يا رب تعود الايام دي تاني. انتوا بقى قولوا لنا في الكومنتات ايه اجمل صوت كنتوا بتسمعوه وانتوا اطفال، وانتوا كبار برضه قولوا لنا انت احسن اصوات بتسمعوها وانتوا كبار. في نهايه الفيديو اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد، ونوصل 1000 مشترك، عشان نفسي اوصل 1000 مشترك وحقق الهدف بتاعي 1000 مشترك، وبعد كده نوصل الارقام اللي احنا عايزين نوصل لها باذن الله. اشوفكم على خير ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. نسيت اقول لكم لو في فيديوهات او افكار فيديوهات عايزين نعملها، او فيديوهات حلوه مثلا قولوا لي ان انا اتكلم عليها وكده، ابعتوا لي في الانستجرام. تمام، يلا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.